السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. مستوى جزء مشترك علمي المسلك الدولي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو الكور ديال لي بولينوم، واحد الكور لي هو تري امبورطون وغادي تحتاجوه في لي زاني كي سويف. داكوغ، دونك نتمنى انكم تضبطوا، ماشي شي حاجه صعيبه. دونك غنحاول في هذا الفيديو نحاول نلخصو ليكم ونعطيكم حتى دي زيكزامبل باش الامور تكون مضبوطه. داكوغ، دونك اول حاجه نعرفوا شنو هي ان بولينوم. دونك سي كوا ان بولينوم؟ بولينوم اون فيت شنو هي باش نجيكم باختصار شديد. بولينوم هي واحد ليكريتور اللي تيكون فيها دي تيرم اون اكس، وهذوك لي تيرم اللي فيهم اكس كيكونوا سو فورم دي بويسونس. بحالاش كوم سا واحد العدد فوا باغ اكزومبل اكس على بويسونس واحد العدد. هاد ان سي ان انتي ناتوريل، داكوغ، بلوس un nombre réel b fois x à la puissance n moins 1, etc. jusqu'à on peut trouver واحد terme اللي تيكون فيه غير un nombre réel. داكوغ، دونك شنو تيكون عندنا؟ قلنا بولينوم هي واحد ليكريتور اللي تتكون en x، chaque terme فيه واحد البويسونس اللي لا باز ديالها x. بحال هنا هاد لا تيرم فيه واحد البويسونس اللي هي x على بويسونس n. فاش مضروبه في واحد نومبر غيال اللي هو a. عاوتاني هنا x على بويسونس n موان 1 مضروب في واحد نومبر غيال اللي هو b، اكسيتيرا. هنا كاين دي تيرم دي زوتر تيرم جوسكا واحد النومبر. كاين واحد تيرم اللي تيكون فيه سولمون ان نومبر غيال، هذا كيتسمى لو تيرم كونستون. لو تيرم كونستون راه نقدروا هاد لو تيرم كونستون نلقاو تيساوي زيرو. الا كان تيساوي زيرو دونك راه ما يكونش في البولينوم. داكوغ، هاد لو تيرم شنو تيتسمى؟ هاد لو تيرم كيتسمى لو تيرم دوردر بيان دو دوغري، باردون دو دوغري. هاد العدد اللي كاين هنايا دو دوغري ان، داكوغ. هذا عاوتاني لو تيرم دو دوغري n moins 1, etc. Je donne des exemples. 3x à la puissance 4 plus 7x au carré moins 5x. Voilà, seulement ça. هنا هادي شناهي؟ هادي سي ان بولينوم. هنا هاد لو تيرم فيه واحد البويسونس اللي لا باز ديالها x على بويسونس 4. هاد لو تيرم فيه واحد لا باز اللي هي x على بويسونس 2 لا باز راه x. هنا عاوتاني دونك هذا شنو تنسميه؟ تيرم دوردر بيان دو دوغري 4. هذا لو تيرم دو دوغري 2. هذا لو تيرم دو دوغري. هنا راه بحال عندنا x على بويسونس 1 دو دوغري 1. لو تيرم كونستون هنا ما عندناش، هنا راه بحال عندنا بلوس 0. داكوغ، مزيان. هاد ليكريتور هادي اللي هي تتمثل ليا ان بولينوم، باش ترمزوا ليها اما ب بي دو اكس. درنا اكس لانه هنا كنلاحظوا واحد الفاريابل اكس تيتكرر في لي تايم فيهم اكس، او لا بارفوا تقدروا ترمزوا لها ب كيو دو اكس اكسيتيرا. دونك هاد ليكريتور في الحقيقه ترمزوا لها ب بي دو اكس. كيف قلنا ممكن on peut la noter comme ça, Q de X ou bien R de X ou bien V de X ou le S de X. D'accord? راه بحال شي فونكسيون. هادي راه ممكن نعتبروها كوم اون فونكسيون، بحال شي داله. داكوغ، تري بيان. كاين دي كا بارتيكولي بالنسبه لهاد لي بولينوم. الا خدينا باغ اكزومبل بولينوم سويفون بي دو اكس ايكال 3x بلس 1. دونك هاد البولينوم بصفة عامة تتكتب كوم سا بي دو اكس ايكال واحد العدد مضروب في اكس بلس واحد العدد. هاد ا و بي سو سون دي نومبر غيال. دونك ملي تتكون عندنا ا ديفيرون دو زيرو، هاد البولينوم شنو تنسميها ان بينوم. ان بينوم نعقل عليها مزيان. دونك ملي بينوم شناهي؟ هي واحد البولينوم تتكتب sous cette forme ax plus b avec a différent de 0. D'accord? Avec a différent de 0. Voilà. D'accord? واحد الحاجة ما هضرتش عليها هنايا. ملي تتكون عندنا واحد البولينوم كوم سا،
d'accord? Avec had A différent de 0, كاين عندنا ce qu'on appelle degré de polynôme ترمزوا لي بهذا الشكل هذا degré de polynôme بيان درجة الحدودية polynôme بالعربية راه هي الحدودية degré ديال polynôme كنمشي لي تيرم ونقلب على لو تيرم اللي عنده بلو غون دو اكسبوزون وانا اللي شفنا لي زيكسبوزون ان راه اكبر من ان موان 1 دونك في هذه الحالة هنايا في هذه لا ديفينيسيون اللي عطيت قبيله الدوغري ديال بي راه هو ان ناخذ واحد اكزومبل اخر نمشي لهاد ليكزومبل اللي عطيت قبيله هنا شنو عطيت نسمي هادي مثلا كيو دو اكس ياك تري بيان فين هو لو تيرم ou bien la puissance اللي عندها بلي غون اكسبوزون هي هادي هاد التيرم راه الدوغري ديال شحال 4 دونك الدوغري ديال كيو راه هو 4 دونك الدوغري ديال واحد البولينوم هو البلو غون دوغري ديال لي تيرم ديال هاديك البولينوم هنا في هاد البولينوم التيرم اللي عنده بلي غون دوغري راه هو هذا دونك شحال 4 دونك الدوغري ديال كيو هو 4 ترمزوا لي بهاد الشكل الدوغري ديال كيو سي 4 داكوغ تري بيان دونك رجع دابا البينوم ان بينوم سي كوا سي ان بولينوم دو دوغري 1 هنا راه بحال عندنا اكس على بويسونس 1 و بولينوم اللي تتكون دو دوغري 1 ديما تتكتب سو سيت فورم بي دو اكس ايكال ا اكس بلس بي داكوغ تري بيان بون هادي واحد الكا بارتيكولير من البولينوم كاين واحد الكا واحده اخرى لي بولينوم دو دوزيام دوغري بولينوم دو دوزيام دوغري ديما تتكتب كوم سا بي دو اكس ايكال ا اكس او كاري plus bx plus c avec had a différent de 0 d'accord avec had le a had le nombre réel a différent de 0 degré ديال p هنايا شنو هو الدوغري ديال لو تيرم اللي عنده بلي غران اكسبوزون غيكون هو هذا دونك لو تيرم اللي عنده بلي غران اكسبوزون اللي عنده اكبر اس راه هو هذا شحال هنا على بويسونس 2 هنا عندنا على بويسونس 1 دونك هنا الدوغري ديال بي في هاد الحاله غادي يكون هو 2 داكوغ تري بيان الدوغري ممكن نلقاو فوالا قلنا هادي شنو سميتها هادي بعدا هادي بولينوم دو دوزيام دوغري داكوغ هاد البولينوم دو دوزيام دوغري عندها واحد السميه اخرى عقلوا ليها الله يرضي عليكم كنسموها ترينوم ترينوم دونك بينوم شنو هي بولينوم دو بروميير دوغري و ترينوم هي بولينوم دو دوزيام دوغري دونك هادو واحد الفوكابيل اللي خاصكم ضروري تعقلوا عليه تلقاو في لي زيكزيرسيس مزيان ممكن نلقاو مثلا شي بولينوم دايره بحال هكا فوالا هادي كاين اللي يقول لي ماشي بولينوم هادي راه بولينوم هادي غير هاد البولينوم شنو عندنا فيها الا رجعنا لا ديفينيسيون هاد لو بولينوم فيها غير هاد لو تيرم هذا اللي هو شنو تنسميه لو تيرم كونستون هنايا بي دو اكس راه ايكالا 4 هاد 4 سي لو تيرم كونستون دونك هادي راه في الحقيقه بولينوم اون فيت هاد السي بعدا راه بحال عندك سي فوا اكس على بويسونس زيرو بحال عندك هكا سي فوا اكس على بويسونس زيرو شحال اكس على بويسونس زيرو الا اعتبرنا اكس ديفيرونس زيرو راه هي 1 و سي فوا 1 راه هي سي دونك بالنسبه لهاد البولينوم هادي اللي تتكون بي دو اكس ايكال واحد العدد نسميه بصفه عامه نسميه سي داكوغ هذا سي ان نومبر ريال هاد البولينوم تتسمى بولينوم كونستون بولينوم كونستون و الدوغري ديال هاد البولينوم باغ ديفينيسيون عقل ليه سي زيرو يون فيت راه سي زيرو علاش شنو على بغينا نديرو ديمونستراسيون بي هاد السي راه نقدر نكتبها هي سي فوا اكس على بويسونس زيرو الدوغري شحال ديال هذا تاعم هو هاد ليكسبوزون اللي كاين دونك الدوغري ديال بي سي زيرو داكوغ تري بيان نعطي واحد ليكزومبل ممكن يجيكم مثلا شي écriture ديال بحال x على puissance 4 moins 3x au carré plus 5 sur x plus 9 هادي واش بولينوم هادي ماشي بولينوم علاش لانه هنا هاد لو تيرم مزيان هنا ولكن بالنسبه لهاد لو تيرم x il se trouve au dénominateur في البولينوم خاص x يكون في الدينوميناتور خاص يكون عندنا des puissances en x
يكونوا sur ligne. Mais comme ça, هادي راه ماشي بولينوم. نعطي exemple آخر. Maintenant 5x au carré fois 5x à la puissance 8 moins 3 moins 3x plus 9. هادي واش بولينوم؟ حتى هي ماشي بولينوم، لأن في البولينوم مخاصش تكون عندي لا فالور ابسولي. داكوغ. نعطي اكزومبل آخر. ما خاصش اكس تكون اونتر داخله في الفالور ابسولي، هادشي اللي قصدت. اكزومبل اخر مثلا 7 اكس على بويسونس 6 موان 3 اكس على بويسونس 4 بلس راسين اكس موان 5. هادي ماشي بولينوم. علاش؟ لانه فيها الراسين، ما خاصش اكس يكون على الانتيريور ديال الراسين. هاد التيرم مزيان، هذا مزيان، هذا مزيان، هذا نو. دونك هادي ماشي بولينوم. استغفر الله رب العالمين. تري بيان. دابا غادي ندوزو لشي حويجات اللي هما امبورطون نعقلو عليهم تما. الى عندي باغ اكزومبل بي فوا كيو، ولا عندي واحد بولينوم بي تتساوي بولينوم اخرى كيو فوا ار. داكوغ. Et en fait, هاد l'écriture, سنكتبوها comme ça. P de x égale à Q de x fois R de x. أنا غير كتبتها باختصار بهاد الشكل هذا. قاعدة عقلوا لها مزيان. الدوغري ديال بي ديال هاد البولينوم هادي شنو تيساوي؟ كيساوي الدوغري ديال هاد البرودوي، بمعنى الدوغري ديال Q فوا R. والدوغري ديال البرودوي باغ ديفينيسيون عقلوا لها هو الدوغري ديال Q بلوس الدوغري ديال R. دونك ديما الدوغري ديال البرودوي كيتحول اون سوم دوغري ديال بي. مادام بي هي كيو فوا ان، دونك الدوغري ديال هاد البرودوي تيولي سوم دوغري ديال كيو بلس الدوغري ديال ار. تري بيان. دونك جو دوموند باردون مع كثرة الخدمة يوميا تنهضر. دونك فوالا هادشي علاش تنكحب. مي سي با غراف. اون كونتينيو. غادي نعطي واحد ليكزومبل اخر. فوالا بيان ناخدو واحد البروبريتي اللي هي تاهي امبورطونت. ملي تتكون عندي P de x égale Q de x. Bon, إلا كانت عندنا P de x égale à Q de x, par définition عقلوا على الله عليكم لي كويفيسيون ديال P de x تيكونوا تيساووا لي كويفيسيون ديال Q de x. شنو تنقصد بلي كويفيسيون؟ نعطيك اكزومبل. عندي مثلا P de x égale à x au carré moins 4x plus 5. وعندي Q de x égale à x au carré plus 7x plus 1. راه إلا قلت P de x مثلا كتساوي Q de x، خاص هاد لو كويفيسيون ديال هاد لو تيرم دو دوغري 2 خاصو يساوي ليا هاد الكويفيسيون ديال لو تيرم دو دوغري 2 اي بلوس هاد الدوغري تا هو خاصو يساوي ليا هاد الدوغري، او باردون هاد الكويفيسيون هذا خاصو يساوي ليا هاد الكويفيسيون، ومن بعد هاد لو تيرم خاصو يساوي هذا. دونك الا لقيت لي كويفيسيون ديال هاد لي تيرم كيساوي لي الكويفيسيون ديال لي كويفيسيون ديال هاد ديال لي تيرم اللي كاين هنا كيساوي لي كويفيسيون ديال لي تيرم اللي كاين هنا، تنقول ان بي دو اكس ايكال كيو دو اكس. هنا في هاد الحاله واش بي دو اكس ايكال كيو دو اكس؟ نو. لو تيرم اكس او كاري عنده ميم دوغري ميم كويفيسيون هنا وهنا، مي لو تيرم دو دوغري 1 هنا عندنا كويفيسيون موان 4 هنا 7. دونك بي دو اكس في هاد الحاله هنايا راه ديفيرون كيو دو اكس. داكوغ. راه ممكن تعطيك اكزرسيس شنو يقول لك؟ يعطيك بي دو اكس يقول لك راه تساوي اكس على بويسونس 3 بلس 3 اكس بيان 8 اكس بلس 5، ويجي يعطيك هنا كيو دو اكس ايكال ا اكس على بويسونس 3 بلس بي موان 2 اكس او كاري بلس فوالا سي اكس بلس دي بلس 4. ويقول لك هنايا ديتيرميني ا بي سي دي.
déterminer A, B, C, D, tel que P de X égale à Q de X. وعطوني هادو هما اللي عطوني في لي دوني وقال لي يعطيني لا فالور ديال A و B و C D بشرط ان او بيان ساشون كو ان P de X égale à Q de X. دونك انا الا بغيت نجاوب شنو تنجي نكتب on a P de X égale à Q de X. شنو تيعني P de X égale à Q de X؟ يعني لي كويفيسيون ديال لي تيرم اللي كاينه كيساويو لي كويفيسيون ديال لي تيرم هنايا. شنو معنيت هذا؟ انا مثلا الكويفيسيون ديال لو تيرم دو دوغري 3 هنا خصو يساوي ضروري الكويفيسيون دو تيرم دو دوغري 3 اللي كاين هنايا. عاوتاني الكويفيسيون دو دوغري 2 هنايا خصو يساوي الكويفيسيون دو دوغري اكسيتيرا. دونك انا شنو ندير هنايا ايكيفالون بيان سينيفي. نقدر نجي نكتب سينيفي. غادي نمشي كندير بحال السيستيم. كنبدا الدوغري هنا بي دو اكس الدوغري ديال شنو سي 3 ياك واضح. الدوغري ديال بي هو 3. دونك كنشد الكويفيسيون ديال بي او ديال هاد التير دو دوغري 3 هنا شنو هو واحد ياك. شنو تيساوي؟ يساوي الكويفيسيون ديال التيرم التيرم دو دوغري 3 اللي كاين هنا يعني يساوي ا. عاوتاني غادي نمشي هنايا ما عندناش هنا اكس او كاري هنا ما عنديش وهنا عندي اكس او كاري. دونك هنا مادام ما عنديش اكس او كاري راه بحال عندنا صفر فوا اكس او كاري. 0 فوا اكس او كاري تعطينا 0. داكشي علاش ما كاينش هنايا اكس او كاري. دونك لو كويفيسيون هنايا ديال لو تيرم دو دوغري 2 اون فيت راه سي 0 لانه ما عنديش اكس او كاري هنايا. اذا كويفيسيون ديال الدوغري ديال التيرم لي دوغري ديالو 2 سي 0. دونك شنو تندير 0 ايكال كويفيسيون ديال اكس او كاري هنايا راه هو بي موان 2. هاهي بي موان 2. نمشي عاوتاني كويفيسيون ديال اكس ديال لو تيرم لي دوغري 1 هنا 8 والجهه الاخرى شحال هنا سي داكوغ. نمشي عاوتاني لهاد لو تيرم كونستون هنا 5 ولو تيرم كونستون هنا راه سي دي بلس 4 دي بلس 4 صافي وتنحلو هاد لو سيستيم. دونك سينيفي انكور شنو نجي نكتب هي لقيت. دونك ايكالا 1 بي موان 2 نحولها للجهه الاخرى تولي بي ايكالا 2 داكوغ. نقدر نخليها بحال بي ايكالا 2 سي هي بحال لقيناها. ودي الا بغينا نبقاو نحولو 4 الجهه الاخرى بحال تنحل المعادله دي شنو تساوي 5 موان 4 سي. دونك انا لقيت ا و بي و سي و دي داكوغ. تري بيان. حاجه اخرى خصكم تعرفوها بالنسبه لهاد الدرس هو انه ملي تنكون مثلا عندي واحد البولينوم بي دو اكس الا لقيت انه بي ديال واحد العدد نسميه ا لقيتها كتساوي 0 هنا يمكن لي نقول ماذا؟ يمكن لي نقول ان بي دو اكس est divisible par هاد ليكسبريسيون اللي غنكتب هنا x موان هذاك العدد اللي تطالولا فيه بي موان ا. هادي باغ ديفينيسيون عقل على الله عليكم. حسبت ليماج ديال واحد العدد بهاديك البولينوم بي لقيت 0 غير نلقى 0 نقول بي دو اكس ديفيزي بار x موان ا. راه ممكن تعطاني كيسيون بحال هكا montrer que P de x est divisible par x moins a. باش نجاوب على هاد لا كيسيون يسوفي نمشي نحسب بي لي ا خصني نلقاها كتساوي 0. الا لقيتها كتساوي 0 راني جاوبت. فوالا. وشنو تتعني هاد الجمله هادي بي دو اكس ديفيزي بار اكس موان ا؟ تتعني انه الا شديت بي دو اكس وقسمتها على اكس موان ا خاصني ضروري نلقى الباقي اللي هو لو غيس خصني نلقاه تيساوي 0. الباقي خصني نلقاه تيساوي 0. تيبقى كيفاش حنا واحد البولينوم تنديرو لها القسمه على هاد ليكسبريسيون اللي هي في الحقيقه هادي شناهي هادي راه سي تان بينوم. هاد ليكسبريسيون راه تتكتب على هاد الشكل ا اكس بلس بي. هنا ا راه هي واحد و بي راه هي هاد موان ا داكوغ. تري بيان. وشتو هاد الدرس هذا ديال لي بولينوم اهم حاجه كاينه هنا هو كيفاش نديرو لا ديفيزيون اوكليديان ديال البولينوم سور اكس موان ا. كيفاش نديرو لا ديفيزيون ديال واحد البولينوم على ان بينوم. فوالا. دونك انا غادي نحاول نشرح الطريقه نعطي واحد ليزون. فوالا. غادي ناخذ مثلا
x au carré moins 4x plus 3 par exemple, divisé par غادي ناخذ مثلا 3 ou bien x moins 3. دونك شوفوا كيفاش تنديروا لا ديفيزيون الله يرضي عليكم. ها البولينوم هادي بغينا نقسموها على هادي، دونك عندي بي دو اكس هي هادي وانا بغيت نقسمها على هادي. دونك شنو تندير؟ كنمشي هنايا لهذا التيرم اللي عنده البلي كون اكسبوزون اللي كاين هنايا، كنشوف فاش نضرب اكس باش نحصل على اكس او كاري. اكس فاش نضربها باش نحصل على اكس او كاري، غنضربها في اكس باسكو اكس فوا اكس سي اكس او كاري ياك. دونك شنو تندير؟ كنضرب اكس في اكس سي اكس او كاري، كنحط لوبوزيت ديالها تحت من هادي. شنو لوبوزي ديال اكس او كاري؟ سي موان اكس او كاري. دونك جو ريبيت، كنبدا هنايا كنشوف بلي كون اكسبوزون شحال هنا اكس او كاري، كنمشي نشوف هاد اكس فاش نضربها باش نحصل على اكس او كاري، قلنا غادي نضربها في اكس، نكتب اكس هنايا. يا ابخي شنو تندير؟ اكس فوا اكس سي اكس او كاري، كنجي تحت من هاد لو تيرم لي دوغري 2 كندير لوبوزي ديال هاد النتيجه اكس فوا اكس اكس او كاري، هنا تنعطي لوبوزي، تنكتب لوبوزي. من بعد اكس فوا موان 3 سي موان 3 اكس، كنجي هنايا تحت من هاد الدوغري تحت من هاد لو تيرم وكتنكتب لوبوزيت اكس، قلنا في موان 3 موان 3 اكس، لوبوزيت ديالها هي بلوس 3 اكس. كندير واحد السطر هاك. شوف هاد الكولون فيه غير دوغري 2، هاد الكولون خاص ديما تشوف واحد الكولون بحال كيكون عنده ميم دوغري ميم دوغري اكسيتيرا. هنا كنديروا لا سوم، حنا عاده في لا ديفيزيون اللي تنعرفوا اللي فيها عدد تنديروا الفرق. راه كاينه واحد الطريقه اخرى في لي بولينوم فيها سوستراكسيون، مي هذه هي اللي مزيانه، عقلوا عليها. داكوغ، ندير لا سوم ماشي لا سوستراكسيون. داكوغ، كنجمع شاك كولون شاك تيرم مع لو تيرم الاخر اللي كاينين في ميم كولون، تنجمع مع بعضياتهم، هذا زائد هذا زيرو. ديما في الكولون الاول تلقى دو تيرم اوبوزي، ونجمع هذا مع هذا شنو يعطيني؟ سي موان 4 اكس، موان 4 اكس بلس 3 اكس سي موان سي موان اكس. من بعد نهبط هاد 3 هنايا، زائد 3 نهبطها تولي نكتب زائد 3 هنا. هنا في الاول شفنا هاد لو تيرم، حتى هنا نشوف هاد التيرم الاول لانه هذا صار زيرو. كنشوف هذا فاش غادي نضرب هاد اكس باش تعطيني موان اكس، سي موان زان. هيا نكتبها. داكوغ، موان زان فوا اكس سي كوا؟ سي موان اكس. نكتب لوبوزي ديالها تحت من هادي سي اكس. اي موان زان فوا موان 3 سي بلوس 3، لوبوزي ديالها تحت من هادي. هنا زيرو هنا زيرو، دونك سي فيني هنايا. دونك هنا شنو عندي هاد ليكريتور ملي درت ليها لا ديفيزيون على هادي، لقيت الكوسيون الخارج راه هو اكس موان زان، و لو غيست شنو لقينا سي زيرو. داكوغ، كاينه واحد العلاقه اللي تتربط هادو بثلاثه خصني حتى نعرفها. ديما هاد المقسوم هذاك الشيء اللي كاين هنا اللي هو اكس او كاري موان 4 اكس بلس 3، ديما شنو تيساوي المقسوم عليه اللي هو اكس موان 3 مضروب فاش؟ مضروب في الكوسيون اللي هو اكس موان زان بلس لو غيست هنا زيرو، دونك ما نكتبوش. اذا اون فيت هاد الطريقه هادي راه بارفوا تساعدني باش ندير الفاكتوريزاسيون. شوف الفاكتوريزاسيون ديال هادي راه هي هادي. دونك ديما العلاقه بين هاد لي 4 اليمون، ديما هذا اللي تيكون هنا تيساوي هذا في هذا بلس لو ريست. داكوغ، غنعطي واحد ليكزومبل اخر. عندي اكس على بويسونس 3 بلس فوالا 2x au carré moins x moins 2. D'accord. هنا بغيت ندير la division sur x moins 1 par exemple. Donc de même façon شنو تندير؟ كنمشي لهذا x على puissance 3، كنشوف فاش نضرب x باش نحصل على x على puissance 3 سي x au carré. x au carré fois x سي x على puissance 3. علاش؟ لان x au carré fois x هنا راه بحال عندنا على puissance 1، نجمع جوج مع واحد دونك تولي x على puissance 3.
D'accord? Donc x au carré fois x à la puissance 3. Donc c'est l'opposé. Moins x à la puissance 3. D'accord? Et après x au carré fois moins 1, c'est moins x au carré. Donc tu vois l'opposé. C'est plus x au carré. كنجمع هادي مع هادي 0 وهادي مع هادي c'est 3 3x au carré 2x au carré plus هنا بحال عندنا 1x au carré c'est 3x au carré كنهبطو هادي غادي تهبط دونك غتولي موان x مزيان دو ميم فاصون كنمشي لهاد لو تيرم الاول اللي عنده بلي غون اكسبوزون كيف ما درنا هنا مشينا لهذا هنا دوك نمشي لهذا شوف فاش غادي نضرب اكس باش نحصل على 3 اكس او كاري باش تولي عندي 3 اكس او كاري نضرب في 3 اكس لانه لا ضرب 3 اكس فوا اكس راه هي 3 اكس او كاري كنكتب لوبوزي ديال هنا موان 3 اكس او كاري داكوغ و 3 اكس فوا موان 1 سي موان 3 اكس نكتب لوبوزي ديالها سي 3 اكس كنجمع عاوتاني هادي زايد هادي زيرو وهادي زايد هادي موان اكس بلس 3 اكس سي بلس 12 اكس غنهبط هاد موان 2 غادي نشوف عاوتاني فاش غنضرب اكس باش نحصل على 12 اكس غنضرب في 2 دونك 2 فوا اكس سي 12 اكس نكتب لوبوزي سي موان 12 اكس et 2 fois moins 1 c'est moins 2 نكتبها donc c'est plus 2 غادي نجمع هادي سي 0 وهادي 0 دونك حتى هنا لقينا لو ريست 0 درت لا ديفيزيون ديال هادي على هادي ها الكوسيون ها النتيجه اللي خرجت ليا تري فاسيل دابا غادي نسولكم على الكوسيون مثلا ديال x على بويسونس 4 داكوغ بلس 2x au carré bien 3x au carré ندير هنا غير 3 فوالا باش ما نطولوش علينا غندير x à la puissance 3 par exemple plus 5x moins 6 بغيت نديرها هادي بي دو x وبغيت نقسم على x moins 2 par exemple voilà donc بغيت ندير لا ديفيزيون ديال بي x على x moins 2 ولا x نديرو كاع حنا x plus 2 دونك شنو تندير هنا واحد الغومارك خصنا نلاحظها مزيان ملي تنوضع واحد لا ديفيزيون هذيك البولينوم اللي غادي نكتب هنا خاص كاع لي تيرم يتكتبوا كلهم خاصهم يتكتبوا عندنا x على بويسونس 3 خاصها تكتب لانه هذه الدوغري ديالها 3 ياك دونك لو تيرم دو دوغري 3 خاصو يتكتب التيرم دو دوغري 2 خاصو يتكتب لو تيرم دو دوغري 1 خاصو يتكتب وهذاك لو تيرم كونستون خاصو يتكتب هنايا x على بويسون 3 كاينه مزيان دوغري 3 كاين دوغري 2 ما كاينش هنايا دونك لا ما كاينش خصنا نكتبوه دونك شنو نكتب في بلاصتو 0 فوا x او كاري ضروري بلس دوغري 2 هو كتبتو دوغري 1 هو كاين 5x والدوغري و لو تايم كونستون راه هو موان 6 بزاف التلاميذ ما تيديروش هذا ملي تيخدمنا تيلقى مشكل لانه هنا شنو خصنا نديرو ملي تيخرج ليا هنا شي تيرم دو دوغري 3 خصو يتكتب تحت من هذا تيرم دو دوغري 2 خصو يتكتب الا خرج لك لو تيرم دو دوغري 2 ما تعرفش فين تكتبو واش تحت لانه ما كتبتيش هذا لو تيرم هذا دونك ضروري هذا نكتبوه حيت ما كاينش هنا خص ضروري نكتبوه كل ما كانش الدوغري لو تيرم ديال الدوغري 1 هو اللي ما كاينش ندير 0 فوا اكس اكسيتيرا هنا اكس بلس 2 تكتب في بلاصه دونك هادي امبورطون هذاك معقلوا ليها الا كان شي تيرم دو دوغري مثلا 2 ولا 1 ما كاينش خاص ضروري في لا ديفيزيون تكتبو وتضربو في 0 راه 0 اللي ضربنا في هادي راه حيدها تولي عندنا ليكريتور راه هي هادي تري بيان من بعد نخدمو عادي كنمشي نشوف هذا فاش غنضرب اكس باش نحصل على اكس على بويسونس 3 راه هي اكس او كاري فوا اكس على بويسونس 3 تنكتبو لوبوزي سي موان اكس على بويسونس 3 اكس او كاري فوا 2 سي 2 اكس او كاري تخيل كل ما كنتيش كاتب هذا فين تكتب 2 اكس موان اكس او كاري فوا 2 هي 2 اكس او كاري لوبوزي موان 2 اكس او كاري فين تكتبها ما عرفتيش فين تكتبها دونك ضروري خصنا نكتبو هذا موان 2 اكس او كاري هاي ولات هذه تحت من هذه لي دوغري 2 غيكونوا هنايا غادي نجمع هادي مع هادي سي 0 هادي اللي جمعتها مع هادي سي موان 2 اكس او كاري ابخي نهبط هادي سي بلس 5 اكس فاش نضرب
x باش نحصل على موان 2 اكس au carré سي في موان 2 اكس moins 2x fois x c'est moins 2x carré l'opposé c'est plus 2x au carré ياك et moins 2x fois 2 c'est moins 4x l'opposé c'est plus 4x غادي نجمعو هادي مع هادي سي 0 وهادي مع هادي سي 9x غنهبط هاديك موان 6 كنشوف فاش نضرب x باش نحصل على 9x نضرب في 9 9 fois x c'est 9x نكتب l'opposé c'est moins 9x et 9 fois 2 c'est 18 نكتب l'opposé c'est moins 18 d'accord غادي نجمع هنا c'est 0 moins 6 plus moins 18 راه هي moins 24 d'accord donc هنايا سالينا علاش لانه لقيت ملي تلقى واحد العدد هنايا هاد العدد اون فيت راه هذا شنو راه واحد البولينوم اللي كنسميها بولينوم كونستون دوغري ديالها زيرو ملي كنطيحو في واحد الدوغري قل من الدوغري ديال هذا تنوقفو ما تنكملوش انا ما تنبقاش نزيد نكمل اذا هنا شنو لقيت ان لا ديفيزيون اوكليديان ديال بي دو اكس اللي هي هذه على اكس بلس 2 الكوسيون غادي يكون هو اكس او كاري موان 2 اكس بلس 9 ولو ريست هو موان 24 الا بغيت نكتب علاقه بيناتهم شنو تنجي ندير بي دو اكس اللي هي هذه شنو تتساوي اكس بلس 2 فاكتور مضروبه في هذا الكوسيون اللي هو اكس او كاري موان 2 اكس بلس 9 بلس لو ريست اللي هو موان 24 بلس موان 24 راه هي موان 24 انا كتبت غولاسيون اللي تربط ليا هادو ب 4 بي دو اكس وهاد التعبير اللي كاين هنا وهاد الخارج وهاد الباقي اللي هو موان 24 دونك سي تيرميني بوغ لي بولينوم الدرس انا شرحته كما يجب دابا ان شاء الله في لي سيونس اللي جايين غادي ندير لكم دي زيكزارسيس السلام عليكم